السلام عليكم، كيف حالكم؟ كيف اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، وفيديو اليوم انبوكسينج ليد التحكم خاصة الجوال من شركة جيمسيا. طيب هاي يد التحكم سعرها بتراوح بين 15 لل 20 دولار، وحسب رأيي هو سعر معقول، خصوصا من شركة عن الزي. منتجاتها كثير منيحة، اللي بدور عليها اكتب في جوجل جيمسيا دوت كوم. عندهم منتجات جيمنج، ماوس، كيبورد، ماوس باد، حتى سماعات جيمنج. هاي الشركة كتير منيحة في عالم الجيمنج وبنصح فيها. واليوم اجولنا في منتج جديد، وهي يد تحكم للجوال لألعاب مثل PUBG، فورتنايت، فري فاير، وألعاب شوتر عن هالزي. زي ما تشوفوا أنا اشتريتها اللون الأسود حسب رأيي لوني المفضل. اكتبوا لي تحت كمان في الكومنتات شو لونكم أو شو بتفضلوا تيجي في أي ألوان. أوكي، خلينا نبدأ في الأنبوكسينج. تقديمها حلو، في علبة سوداء بلاستيك العلبة. أوكي، هات لنشوف. أوه هاي افتحها ازاي؟ كيف بعرف حضرت لها كم من الانبوكسينج كمان، واغلب الانبوكس اليوتيوبر بنصحوا فيها زي ما انا بنصحكم. اوكي هات لنشوف. هاي نفتحها هيك، نبدأ هيك حسب كيف بعرف. على الزي بنركبها هيك، وبتحط الجوال في النص توا تتمدد تكبر. هذا شي حلو. وبيبدأ هاي هون عشان الايم والتقوس على العدو. بتركبها على الجوال، بتفتحها هيك، بتحطها على الجوال وبتحط تحت. فيها نفس الشغلة هون، بتعمل نفس الاشي، بتفتح هيك بتركبها وبتقوس هيك. من هالشقة من هيك لازم يجوا هون. حسب رأيي فكرة حلوة وشي حلو من هيك شركة تسوي بسعر معقول. اوكي، وهسه بدي اخليكم مع جيم بلاي اللي وانا عم بجرب هاي اللي